في هاد la vidéo إن شاء الله غادي نشوفو deuxième exercice في la composée de deux fonctions. في هاد la composée de deux fonctions exactement غنشوفو la monotonie هي الحاجة اللي كنركز عليها في هاد la vidéo هادي. غير هو نشوفو قبل من la monotonie كيكونو دي فونكسيون متعلقين مثلا بلي فونكسيون ايزويال ولا بشي كيسيون مهم بحال هادشي هذا. دونك شوف معايا في هاد الاكسرسيس هذا. الوغ لا كيسيون الاولى كانت دريسي تي في اف و تي في جي. دونك هادو سو سون دي فونكسيون ايزويال. كيفاش غنديرو نحددو لو دومين دو ديفينيسيون ديال لي فونكسيون ايزويال. دونك باردون لو طابلو فارياسيون. دونك شنو غنديرو؟ الوغ بالنسبه لا بروميير كيسيون قلنا نكتبو اول حاجه. دونك بالنسبه لتي في اف غنديرو اول حاجه on a f est une fonction usuelle. دائما كنديرو الخدمه هذه on a f est une fonction usuelle ولا secret ولا usuelle. Donc TF direct de domaine avec شحال هنا df. دائما نقول df شحال df هنا. df هو moins 2 plus infini. df هو r. وهنا avec بالنسبه لهاد الفونكسيون هادي قلنا ايزويال. شنو كنديرو اللي بغينا نديرو الطابلو دو فارياسيون؟ كنشوفو ا اي ا شحال كيساوي ا ايكال 2. دونك ملي كيكون ا بوزيتيف ا ايكال 2 بوزيتيف. وكنشوفو موان بي سور 2 ا. موان بي سور 2 ا موان بي دونك هي 4. موان بي هي موان 4. موان بي غتولي هي 4 سور 2 ا سور 2 فوا 2 اللي هي 1. دونك شنو غنقول؟ دونك تي في اف. الوغ هاد الفونكسيون ايزويال هادي خاصها تكون كتعرف دير طابلو دو فارياسيون. راه حنا شرنا ليه في الفيديو اللي قبل. المهم اللي عنده مشكل يرجع لديك الفيديو اللي قبل. دونك هنا اف وقلنا ملي كيكون ا بوزيتيف كتكون ديكرواسونت وإلا كان ا نيجاتيف كيكون العكس كتكون كرواسونت ديكرواسونت. الوغ هنا بلس انفيني وهنا كنديرو موان بي سور 2 اللي هي 1. كنديرو ديكرواسونت هنا كنديرو كرواسونت وهنا كنديرو اف ديال 1. خصنا نحسبو اف ديال 1 نشوفوها شحال. الوغ الا عوضنا في هاد لا فونكسيون هادي باش نعرفو اف ديال 1. دونك هنا 2 بلس 3 هي 5 موان 4 دونك هي 1. اف ديال 1 هي 1. هذا بالنسبه للطابلو دو فارياسيون ديال اف. بالنسبه للطابلو دو فارياسيون دو جي. الوغ بالنسبه ل تي في ديال جي دونك قلنا اول حاجه كنديرو شناهي؟ On a de même, on a g est une fonction usuelle. Alors, on a g est une fonction usuelle avec quel est le domaine de g? De g, on peut dire direct. On a x plus 2, donc on dit a qu'on dit moins 2. On dit plus 2, qu'on dit moins 2 plus infini. Ou là, خاصة تكون كتعرف تحدد الدومين داكشي اللي داخل بوزيتيف دونك x كبر من موان 2. مكنتش كتعرف نرجع شوف اللي قبل. بالنسبه للفونكسيون هذه جي هاد الفونكسيون هذه ايزويال كيف ما شفنا في ليكزارسيس 1. دونك كيفاش كتكون هاد لا فونكسيون هذه؟ دونك عندي هنا موان 2 هنا بلس انفيني. كندير هنا لو دومين. دائما لو دومين هو اللي كنديرو هنا. وهنا كندير كرواسونت. هنا كنحسب الجي ديال موان 2 كنلقاها هي 0. كندير هنا الجي. الوغ هكا هذا هو لا ريبونس ديال لا بروميير كيسيون. بالنسبه لا دوزيام كيسيون قال لك تراسي سي اف و سي جي. قال لك تراسي سي اف و سي جي. الوغ شنو غنديرو باش نتراسيو هاد لا كورب سي اف و سي جي؟ دونك سي اف الى شفتو لا فونكسيون. دونك هاد لا فونكسيون هادي الكراف ديالها قلنا هو اللي كنقولو عليه بارابول. وفايت لينا عرفنا كيفاش كنديرو ليه. الوغ كيكون يا اما بحال هكا يا اما بحال هكا. هادو لا بارابول. دونك نشوفو سي اف. بالنسبه لا كونستركسيون ديال سي اف لا كورب سي اف. دونك شنو غندير؟ شنو نقول بالنسبه للا دوزيام كيسيون؟ نبداو بالسي اف. نقول سي اف نقول شنو هي؟ اي اون بارابول دو سومي. دائما كنقول لو بوين اللي هو اسونسيال في هاد لا كورب هادي اللي ما كيعرفش ليها هاد لا كورب يرسمها. هاد لا فونكسيون يرسم لا كورب ديالها خصو يرجع يشوف لا فيديو. الوغ سي اف اي دو سومي كنقولو اوميغا. ولي كوردوني ملي كنجبدوهم ممكن نجبدوهم من طابل فارياسيون ديريكت 1 وهنا 1. دونك غيكون لي كوردوني هما 1 مزيان. دونك غندير روبير عن
غادي نرسم المسطره. دونك غادي نرسم هاد لاكوب هادي. غنرسم هاد لاكوب هادي. دونك غادي ندير لو بوين اوميغا هو الاول، هو اللي مهم. دونك غادي نمثل هكا. دونك غادي ندير هنا هادي او، هنا ان، هنا دو، هنا ان، هنا دو، moins 1 moins 2. Alors le point oméga فين غادي يكون اوميغا؟ دونك عندي اوميغا هو 1 1. alors 1 هنا في لابسيس و 1 في لوطونيم. دونك غادي يكون اوميغا هو هاد لا بارابول. غادي تكون ملي كيكون ا بوزيتيف كتكون لا بارابول دايره بحال هكا كيما قلنا، كتكون دايره بحال هكا. ملي كيكون ا نيجاتيف ملي كيكون ا بوزيتيف كيكون دايره بحال هكا. ملي كيكون ا نيجاتيف كتكون دايره بحال هكا. المهم انت كتشبه الطابلو فارياسيون. تكون درتي طابلو فارياسيون تكون بحال هكا. شوف طابلو فارياسيون كيفاش دايره. دونك حتى لا كوربه تكون دايره بحال هكا. دونك كتشبه الطابلو فارياسيون. دونك شنو غادي نديرو باش نديرو لا كونستركسيون ديال هاد لا كوب؟ نديرو واحد الطابلو صغير، نديرو فيه واحد 3 ديال لي فالور ولا 2 ديال لي فالور، غير باش نجيبو الشكل مضبوط واحد شويه. كنديرو هنا اكس، هنا اف دو اكس. ناخدو واحد لي فالور من اوميغا لجي هادي. مثلا هنا اوميغا هي واحد، ناخدو 2 وناخدو 3. الا خدينا 2 ناخدو هنا 3. الا خدينا 2 دونك ليماج ديال 2 fois 2 au carré هي 8 moins 4 fois 2 هي 8. دونك 8 moins دونك عطينا 3. الا عوضنا هنا عطينا 3. دونك ليماج ديال 2 غنلقاوها هي 3. ليماج ديال 3 هنا 9 2 هي 19 moins 4 fois هي دونك هي 6 plus 3 هي 9. 9 دونك اي فالور اللي هي كبيره. دونك بارك علينا. غنديرو هاد 2 ليماج ديالها هي 3. دونك غتكون من هنا كدوز لاكوب من هنا وصافي. كندوز من النقطه هادي للنقطه هادي ونخليو لاكوب مستمره. دونك غنديرو بحال هكا. وغندير هنا واحد لا دغوات قلنا كنديرو فيرتيكال. هذا كيكون هو لاكس دو سيميتري. ماشي مشكل ما كتبتوش هنا، كتبتو مزيان. ليماج ديال 2 هي 3. دونك غتكون لاكوب كدوزها من هنا، تكون كدوزها من هنا. غادي هي لاكوب سي اف. واللي مكيعرفش يرسم هاد لاكوب يشوف في لا فيديو كيفاش داير. دونك هاد لاكوب هادي تسمى بارابول. بالنسبه للسي جي، سي جي ما عليها حتى شي، ما عندناش شي كاركتيرستيك ديال لاكوب سي جي. دونك ساهله في الرسم. كتاخد واحد طابلو صغير. ملي كتبدا دونك هنا لو دومين، شوف معايا لو دومين دو لو طابلو دو فارياسيون. دونك من موان 2 بلس انفيني. هنا ليماج هي 0 طالعه بحال هكا. كتجي ل 0 هنا. لا فونكسيون كتعرفوها كيفاش دايره. دونك كتجي هنا الاكس، هنا جي دو اكس. كدير هاد موان 2 وكدير دي فالور وحدين اخرين. دونك هادي 0 كدير دي فالور وحدين اخرين من غير موان 2. وفازاج موان 2 ها هي موان 2. موان 2 ممكن نديرو موان 1، ممكن نديرو دي فالور وحدين اخرين. الا عاودتي موان 1 هنا حسبتي ليماج عاودتي بموان 1 شنو غادي تلقى؟ عاودتي هنا موان 1. موان 1 بلس 2 هي 1. راسين ديال 1 هي 1. دونك هي 1. مثلا ممكن نعوضو موان ب 0 اولا ب 2. الا عوضنا ب 2 عوضنا بدي بوان باش يعطينا اونتي. 2 بلس 2 هي 4. دونك راسين دو 4 هي 2. ليماج ديال 2 هي 2. مزيان. ناخدو هاد لي بوين هادو. دونك موان 2 0 موان 2 في لابسيس 0 في لوطوني. دونك هاد البوين هاديك دائما اصلا لاكوب هادي عارفينها كتكون دايره بحال هكا. غير تشوف الغاسين خصك تعرف لاكوب كيفاش دايره. غير تنشوفو الغاسين بحال هكا لاكوب كتكون دايره بحال هكا. هنا هاد لو بوين هو لو بوين لو دومين. دابا بحال مثلا هنا لو دومين هو موان 2 بلس انفيني كتكون باديه موان 2. دونك هاد لاكوب باديه من هنا. وناخدو بوين وحده اخرى كنا ليماج ديال موان 1 هي 1. ليماج ديال موان 1 هي 1 وليماج ديال 2 هي 2. دونك كدوز منها البوين هادي دوزيام بوين هادي. دونك غندوز لاكوب ديالها بحال هكا. نستعمل شي لون اخر باش نرسم لاكوب. لاكوب غتكون دايره بحال هكا. نرسم ندوز من هاد البوين. دونك لاكوب دايره بحال هكا. دونك هذه هي السي جي. دائما كتكون الشكل ديالها داير بحال هكا. طبيعي. دونك بالنسبه لا ترويزيام كيسيون هنا شنو عندنا؟ عطاونا اون فونكسيون اش. قال لك سوا اش لا فونكسيون ديفيني بار دونك ديفيني سور موان 2 بلس انفيني بار اش دو اكس. عطاونا واحد الفونكسيون شي كيفاش دايره. قال لك مونطري كو اش ايكال اف اون جي. دونك الا بغينا نبينو فونكسيون كتساوي فونكسيون بمعنى خصنا نبينو عندهم ميم دومين دو ديفينيسيون ونبينو عندهم نفس ليكسبرسيون. في هاد لا كيسيون خاصك دير جوج الحويجات.
خاصك اول حاجه تحدد دي ديال اف رونج جي وتلقاه هو دي ديال اش و اش ديفيني لا موان دو بلس انفيني، يعني لو دومين دو لا فونكسيون اش هو موان دو بلس انفيني. الوغ خاصك تبين بان دي دو اف رونج جي تساوي موان دو بلس انفيني. دونك نحسبو دي دو اف رونج جي هي الاولى. اون دي دو اف رونج جي. شنو هي دي دو اف رونج جي؟ باغ ديفينيسيون دونك هي اكس ابارتونون هذه الاولى دي دو جي et que وكندير من بعد جي دو اكس appartenant au domaine ديال لا فونكسيون الثانيه دي دو اف فونكسيون الثانيه ونسيت هاد لاكولات. دونك ce qui nous donne x appartenant d de g هي moins 2 plus infini درناها قبل tel que alors d de g درناها هنا في طابل الفارياسيون ها هي باينه moins 2 plus infini ودرناها اصلا قبل. دونك tel que g de x appartenant d de f و d de f راه هي r. شنو غيكون هادي؟ غيكون هي x appartenant moins 2 plus infini وقلنا فيما كتكون شي حاجه بحال هكا كنكتبو condition vérifier. دونك غادي شنو غادي يبقى لينا؟ غيبقى لينا هو الانترفال moins 2 plus infini. الوغ حنا حددنا لو دومين. دونك شنو غادي نستنتجو؟ حسبنا دي ديال اف رونج جي ولقينا اكزاكتومون هو لو دومين ديال دي اش. دونك دي ديال جي رون اف او دي ديال اف رونج جي تيساوي هو دي اش، عندنا نفس لو دومين. هذه اول حاجه. قلنا باش تكون فونكسيون كتساوي فونكسيون، حيت قال لك هنا اش تساوي اف رونج جي، خاصك تبين بان عندهم الميم دومين دو ديفينيسيون وتبين ليكسبرسيون متساويين. حنا لقينا دي دو اف رونج جي لقينا هي دي دو اش دابا حيت بحال ودابا خصنا نبينو غير ليكسبرسيون ديال اش دو اكس هي اف رونج جي دو اكس. خصنا نحسبو ليكسبرسيون ديال اف ديال اش ديال اف رونج جي. ثاني حاجه اون اف رون جي ديال اكس. هنا قبل من هذه نقدر نقول سوا اكس ابارتونون داك الانترفال دي ديال اف رون جي، ما كتبتهاش ماشي مشكل. شنو هي اف رون جي ديال اكس؟ باغ ديفينيسيون قلنا اف دو رون جي دو اكس هي اف ديال جي دو اكس، وقلنا هذه هي اف دونك جو رومبلاس جي دو اكس بار سا فالور. جي دو اكس هي راسين ديال اكس بلس 2، وهذه شنو غادي ندير؟ دونك غنمشي لفونكسيون اف هي هذه وبلاصه اكس غادي نعوض براسين ديال اكس بلس 2، دونك عطيني 2 راسين ديال اكس بلس 2 au carré moins 4 fois x و x شنو هي؟ x هي راسين ديال x plus 2 بلس اخر حاجه هي 3. دونك شنو عطينا هادي؟ عطينا 2 وهنا غتمشي او كاري مع الراسين، او كاري خارجه دونك ما غاديش ندير فالو ابسولي، غنخليها عادي بلس 2 بلس 3. هادي شنو غتعطيني؟ 2x بلس 4 moins 4 راسين ديال x بلس 2 بلس 3. شنو غادي تعطيني هادي؟ دونك هادي هي 2x 4 plus 3 هي 7 moins 4 racine ديال x plus 2. alors finalement هادي راه هي h de x. دونك حسبنا f rang g de x لقينا هي h de x. دونك نعاود نكتبها f rang g de x لقيناها هي h de x. alors إلا كانت هاد de 1 et 2 qu'est-ce qu'on déduit؟ alors عندنا 1 شنو عندنا 1 لقينا دي دو f rang g لقينا هي دي دو h. وحاجه اخرى حسبنا ليكسبرسيون ديال اف رونج جي دو اكس لقينا هي اش دو اكس، حيت هادي لاحظوا هادي راه هي اش دو اكس، هي اش دو اكس دونك متساويين. دونك شنو غنقول هنا؟ نقول دونك اف رونج جي اولا اش تساوي اف رونج جي، نكتبها هنا دونك دو 1 اي 2 اون. مزيان. بالنسبه ل dernière question. alors la dernière question étudie la monotonie ديال h. شوفوا الفونكسيون كيفاش دايره. دونك الا بغينا نديرو مونوتوني شويه ديفيسيل، alors غنستعملو هنا المونوتوني ديال لا كومبوزي دو دو فونكسيون. شنو غادي نديرو بالضبط هنا؟ قلنا نخدمو على لي زانترفال. دونك هادي h راه هي اف رونج جي، دونك الا بغينا المونوتوني ديال h غنشوفو المونوتوني ديال اف رونج جي ديال كومبوزي. اون دونك غنبداو لي زانترفال. هنا عطاونا جوج ديال لي زانترفال، دونك خصني نخدم على كل انترفال بوحدو. sur l'intervalle moins 2 moins 1 on a شنو غادي نقول؟ غنقول f غنبدا شنو قلنا اول حاجه الا كانت عندنا غادي نكتبها اونتر بارونتيز. دونك الا كانت عندنا h هي f رونج جي، الوغ قلنا كنبداو من الاولى هي هذه، كنبداو من f من هذه الاولى هي جي وهذه هي الثانيه. دونك غنبدا من جي اون كنشوف جي كيفاش دايره على هذا الانترفال، جي كيفاش دايره على الانترفال moins 2 moins 1. وقلنا ضروري كنستعمل الطابلو دو فارياسيون ديال اف وديال جي. دابا نبداو بالجي.
G كيفاش دايره على الانترفال موان 2 موان 1 ها موان 2 فين كاينه هي موان 1 فين كاينه دونك جي الا ما كانش شي عدد كاين حنا كنديروه دونك من موان 2 موان 1 كيفاش دايره لا فونكسيون كروا السهم طالع دونك لا فونكسيون كرواسون دونك كنقول دونك اون ا جي كرواسون sur moins 2 moins 1 et l'image elle est de l'intervalle g ديال moins 2 moins 1 شنو كتساوي g ديال moins 2 moins 1 égale اولا كنديرو انكلو باردون كنديرو انكلو دونك كيفاش كنديرو نحددو ليماج قلنا من هاد الطابلو من هذيك نيت درتي موان 2 موان 1 حنا حسبنا ليماج ديال موان 2 لقينا هي 0 وحسبنا ليماج نورمالمون قبل ديال موان 1 اولا نعاودو نحسبو الا حسبتي هنا ليماج ديال موان 1 باغ جي حيت هي فونكسيون جي حسب هاد ليماج على العدد باش ديرو هنا حسبتي ليماج ديال موان 1 زائد 2 هي 1 دونك ليماج ديال موان 1 هي 1 الوغ دابا شنو نقولو ليماج ديال موان 2 موان 1 انكلو في 0 1 يعني ليماج ديال موان 2 موان 1 كاينه هنا كاينه في 0 2 في 0 1 دونك حنا لقينا هذا هو الانترفال اي هو اللي كيكون عندك الاول وهذا الانترفال جي هو اللي لقيت الثاني كنشوف دابا الفونكسيون الثانيه جي كيفاش دايره على الانترفال 0 1 ها هي 0 فين كنرجع لهاد الطابلو عاوتاني ديال دابا نشوف الفونكسيون قلنا نشوف الفونكسيون اف الفونكسيون الثانيه هي اف اف كيفاش دايره على الانترفال 0 1 دونك الا رجعنا شفنا في هاد اف هذا هو اف فين كاين 0 دونك 0 1 فين كاين هاد الانترفال ها هي 1 و 0 كاينه هنا الوغ كيفاش دايره هاد لا فونكسيون على 0 1 كيفاش دايره لا فونكسيون على 0 1 ديكرواسون دونك كنقول اي اف ديكرواسون سور 0 1 هاد الانترفال اللي لقيتي تشوف الفونكسيون الثانيه كيفاش دايره على هاد الانترفال اللي لقيتي هاد الانترفال اللي لقيتي كتشوف الفونكسيون الثانيه اللي هي اف كيفاش دايره على هاد الانترفال الوغ ديكرواسون دابا الا كانت جي كرواسونط وهادي ديكرواسونط قلنا الا كانوا مختلفين كنقولوا دونك اف رون جي غتكون ديكرواسونط على الانترفال الاول موان 2 موان 1 الوغ الا كانت واحد فونكسيون وحده ديكرواسونط والاخرى كرواسونط كنقولوا الكومبوزي كنقولوا ديكرواسونط سيتادير اش كيفاش دايره ديكرواسونط سور موان 2 موان 1 احنا درنا لا مونوتوني على هاد الانترفال دابا مازال لينا الانترفال الثاني هو عطاونا هنا الانترفال الاول هو موان 2 موان 1 عطاونا الانترفال الثاني هو موان 1 2 موان 1 بلس انفيني الوغ على موان 1 دابا نشوفو موان 1 بلس انفيني دونك سور موان 1 بلس انفيني شنو غادي نديرو عاوتاني اون ا الوغ شنو قلنا كنديرو اون ا دابا نكتبو بحال هكا نكتبو سور الانترفال سور موان 1 بلس انفيني شنو عندنا اون ا كنشوفو قلنا الفونكسيون الاولى شنو هي الفونكسيون الاولى كيف ما درنا هنا لا فونكسيون الاولى كيف ما قلنا هنا هي هذه هي اف هي جي كنشوفو جي كيفاش دايره على هذا الانترفال هذا جي نحتاجو الطابلو دو فارياسيون ديال جي فين هو الطابلو دو فارياسيون ديال جي هو هذا هو اللي خليته هنا حدايا من موان 1 بلس انفيني كيفاش عندي فونكسيون جي عندي كرواسونط دونك غنقول جي كرواسونط سور موان 1 بلس انفيني من بعد قلنا ملي كنشوفو كنبداو بهاد الفونكسيون هادي قلنا هي الاولى كنبداو بها من بعد اون فوا كنشوفها كيفاش دايره عليك الانترفال اللي بغيت نمونوطوني عليه انا شفتها جي كرواسونط هنا كندير ليماج ديال الانترفال دابا ندير جي ديال موان 1 بلس انفيني اي جي ديال موان 1 بلس انفيني شحال من الشكل من هنا من الطابلو انكلو فاش في 1 وهنا ما كاين والو ملي كيكون شي فالور الفوق وما كاين والو كندير بلس انفيني انكلو في 1 بلس انفيني دونك جي ديال موان 1 بلس انفيني كاينه من 1 تان بلس انفيني اون فوا درت هادي كنشوف الفونكسيون الثانيه كيفاش دايره اف اي اف كيفاش دايره على هاد الانترفال الوغ من 1 بلس انفيني رجعتو هنا نشوف الطابلو ديال اف دابا دونك الا شفنا من 1 بلس انفيني غيبان لي هنا اف كيفاش دايره كرواسونط غنقول اي اف كرواسونط sur 1 بلس انفيني دونك الا كانت هادي كرواسونط وهادي حتى هي كرواسونط دونك اف رون جي هي الفونكسيون اللي بغيت كروا الا كانوا بحال قلنا كنقولوا كرواسونط سور داك الانترفال الاول اللي عندي الوغ هي هذه الخدمه ديال لا مونوطوني ديال لا كومبوزي دابا تي في سيتادير هنا بعد ما كملت سيتادير وهذه راه هي اش سيتادير اش كرواسونط على هذا الانترفال موان 1 بلس انفيني دابا بالنسبه لدغيسي طابلو دو فارياسيون ديال اش تي في اش شنو هو تي في اش دونك غندير ان طابلو داير بحال هكا اكس هنا فونكسيون اش ولا h de x donc le domaine هو moins 2 tel plus infini donc من moins 2 ل moins 1
la fonction من moins 2 moins 1 قلنا لقيناها décroissante وهنا لقيناها croissante. l'image ديال moins 2 هي إلا حاولنا نحسبوها هي خاصنا نحسبو نورمالمون عندنا اش ممكن نعوضو في ليكسبرسيون هنا اش كاع. إلا عاودتي هنا موان 2 غتلقى 0 ولا عاودتي هنا موان 2 موان 4 بلس 3 هي بلس 7 هي 4 هنا 4. وإلا حسبتي ليماج ديال موان 1 موان 1 هنا هي 1 دونك موان 4 في 1 هي موان 4 7 موان 4 هي 3 عاوتاني موان 2 هي 3 موان 2 هي 1 دونك لا فونكسيون ديكرواسونت ومن بعد كرواسونت. هنا بعدا ممكن نقولوا على 1 ممكن نقولوا عليها فالور مينيمال ابسولو. دونك ممكن نستنتجوا بان اش دو اكس ممكن نستنتجوا هذه هي زايده ممكن نستنتجوا هذه نقول 1 est une valeur minimale إلا طلبوها مني شي مرة alors une minimale absolue de h donc quel que soit x appartenant au domaine th اللي هو moins 2 plus infini عندي دائما h ديال x supérieur à 1 ou égal à 1. Très bien. Merci de votre attention. نتلاقاو إن شاء الله فيديو الجاي.